يا اهلا الساسمه، وش حوالك اخويا؟ غير الخير، وش دير هنا في السبيطار؟ هاي جاي للسبيطار نخيط في قشابيه على البرد. عيسى تي هاني جاي نداوي، ما تشوفش في حالتي كيفاش. انت هو المريض، سلامات ان شاء الله سمير، ما عندك سوى، ربي يجيب الشفاء ان شاء الله وطهورا اخوي. A few moments later. اختي معليش نفوتوا عند الطبيب، اني في حاله والله استرقتني سخانه راسي، والله ماني قد نوقف. او هنا اخويا، روح لهيه جيب ال ticket تاعك واحكم الصف مع الناس، كي يلحق دورك درك يعيطوا ليك. معليش ما كان حتى مشكل اختي، هاني حكم الصف مني من الناس، كي تلحق دالتي عيطي لي وخلاص. One hour later. اوف، بيتنا بيتنا بيتنا. هاي بالعقل، لا باش بشاني تنموت، باش بشاني بويك، باش تاوش بيك دني كيمك. هاي كان شاهي تروح برا برك تو نستنى انا، نادى عليا يا ربي ديما بالغلبة. ها بابا، اني مشني عليك، اني على الهدهود تاع الفرملية ذي الممرضة يا اخي دالتنا انتم ما وصلتش، وعنا قرن وزمار ونحن قاعدين هنا نستنوا، وانتم تدخلوا في الناس داخلين خارجين. يا اخي نحن autoroute ولا كيفاش؟ اخويا رانا نفوتوا في الناس المستعجله ولا grave، انت تقدر تستنى، اصبر شويه، يا سبحان الله. بس من دركت تقدر تستنى، زيد استنى وحتى يدي ربي يميع انتو في الاميع. هاني نستنى باش بشاني مولف بالصف، حتى شي عندك لا تعارك معاه مدة نينا مشكلة برك، والله ماني قد نحز اتشو. 6 hours later. هيا يا طفل خف علينا، دخل باباك ليه ليه، اي وصل ديلتو ثم ثم به ما يكثرش علينا الغاشي ثاني. الحمد لله كي لحق دالتني، والله توحشت الطبيبة هذين، ادخل نقول لها نحبك طول. تفضل تفضل خويا، مرحبا بيك، قول لي وش عندك، قول لي وش يوجع فيك. عندي كان الطفل اللي جابني هنا للسبيطار وراس المال هذاك ما نكسب الطبيب. لا لا، نقصد واش مريض، واش يوجع فيك باش تحس وش كاين. الطبيبة ينازع ويتعارك في الليل، تمريت يلقى أكثر من حمام الدباغ بالسخانة، وعظامه مدقدقين، عنده الكحة وعنده النفخ في كرشه من المكسرات والمرطبات. المهم الطبيبة راهو في حالة، شوف الكلاب يعويها. لا لا، ماهيش حاجة كبيرة، هاي البرة هذه روح ديرها له، وهاي l'ordonnance شريها له، وإلا زاد عليه الحالة رجعوه. ويا يرحم والديك ما سيدي وكثر خيرك، ما يفتح على خير. تتان سقسيك انت الفرملية. هيه ان شاء الله خير، ناهي الفرمليه، واش خاصك اخويا ثاني؟ ما تقوليش راح تخش للطبيبه. مانيش راح نرجع لها، حبيت نقول لك توضعي ربي يرفعك. طبيبة فاني روحها في القرايه متربي طادر معاك شغل خوها، وانتي حاجب طالع وحاجب هابط، تقول كل حاكم علينا السبيطار باش كي يطيح. يا حبيبي ربي يسترك، يا الورقة ذي عطتها لي الطبيبة، شوف ترامك صاحبي، قالت لي روح la salle de soins ديرها يبرا وقيل. هات هات، مرحبا بك، ادخل la salle de soins جاي يا صاحبي، اي حاجة خفيفة ظريفة ذي ما كان والو oui. A few moments later. ها يا خويا، بصحتكم بالشفا ليك وطهورا ان شاء الله. أوا والله على بالك اول مرة نضرب ابره تضرني كيما هكا. راح نسقسيك يا اخي، انت وش بيك ما تلبسش الطابليه كي الفرامله الكل، ولا انت chef service؟ هو اني العساس بركة ولد عمي، اني نعاون فيك الفرملي هذاك عنده la charge تاع الخدمة ذا ما كان.